سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ارواحوا ديروا معايا la soupe تاع الخضرة. على بالي بلي كاع تعرفوا ديروها، بصح بالك كاش وحده حابة تتعلم معانا. نبداو بالخضره تاعنا. انا كنت درت بصل، قرعه، زروديه، لفت وبطاطا، وكان عندي morceau تاع الدجاج. تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش. عندنا كرافس، زيت وزبده، ملح وتوابل. نبداو بالدجاج تاعنا، نقلوه مليح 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 مليح، نعاود ونقول ونعاود نقلو الماكلة تاعنا مليح مليح حتى هذاك الدجاج يدينا هذيك الطبقة تاع كي تحمر في الزيت. هذيك الطبقة هي اللي تطلق لنا البنه في الماكلة تاعنا. نحطوا الخضرة تاعنا ثاني، نقلوها مليح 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 حتى تطيح، تحسوا باللي الخضرة تاعكم طاحت. نقلوها مليح مليح مع الدجاج تاعنا كما راكم تشوفوا فيها. نزيدو الكرافس، انا كنت نسيت ما زدتوش مع الاول. نديرو الملح، الكركم، الفلفل الكحل، زنجبيل، وانا كنت زدت معاهم cube تاع جامبو دجاج، يزيد ثاني بنا بزاف شاب. نقلوها مليح مليح مع التوابل تاعنا كما راكم تشوفوا فيها، حتى تديكم هذيك الطبقة في الكوكوط تاعكم. نزيدو نمرقوها، ومرقوها مليح، ما تبقاوش تفتحوا عليها وتزيدوا في الماء parce que حتسماط لكم الماكلة. هكا مرقوها مليح قيس ما يتغطى الدجاج والخضره تاعنا، ونغلقوا عليها ونخلوها طيب. اي ما تديش وقت بزاف، طيب بالخف. هنا بعد ما طابت لي الخضرة تاعي نجبد الدجاج تاعي نفتو، وكما قلت لكم حتى وما ديروش الدجاج في la soupe تاعكم راح تجيكم بزاف بنينه. ندو الخضرة تاعنا نرحوها، رحوها ب bras mixeur، اذا ما كاش رحوها كيما انا، نرحي بشوية ونقلبها في قدره، ومن بعد نزيد نرحي الكميات الاخرين. الكمية التالية اللي نرحيها نزيد معاها morceau تاع fromage blanc، ونعاود نرجعها مع la soupe. انا la soupe تاعي هنا حسيتها شوية ثقيلة، يبان زدت لها شوية ما سخون ورجعتها فوق النار، ادات غلوه وطفيت عليها. وهنا كنت رجعت الدجاج اللي كنت فتته برك، تمحات لي برك وين صورته. هنا بعد ما وجدت لنا la soupe تاعنا راني نسربي فيها، جات بزاف بنينه وتشهي وتليق مع هذا البرد ولا اذا كنتوا صايمين. البنات ان شاء الله يكونوا يعجبوكم les vidéos اللي راني نحط لكم فيهم وراكم تستفادوا منهم. اذا راهم يعجبوكم خلوا لي j'aime، commentaire. وهنا بعد ما سربيت la soupe تاعي ومسحت الطبسي parce que ندبت كاع للدنيا، وهكا نكونوا كملنا la soupe تاعنا، وبالصحه والراحة. نتلاقاو في الفيديو الجاي، تهلاو في رواحكم.